أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين يوتيوب مازيان بريسيزامون في لا سيري دو كور غير بالفن وغير بالفن. غادي نكملوا ليكسبليكاسيون ديال لو 3 شابيتر اللي هو على لي بروفيزيون. الوغ ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل الفائده على بركه الله. Cette fois on va voir l'actif circulant وغادي نهضروا بريسيزامون على لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. بيان سور حتى لي ستوك كتكون عليهم اون بروفيزيون. هذا علاش غادي نشوفوا لا كونستيتيوشن دون بروفيزيون. بالنسبه للونتربريز كيكونوا عندها في لي ستوك دو فالور، عندها لا فالور كونطابل دي ستوك ولا فالور ريال دي ستوك. باش نعرفوا الفرق بيناتهم غنعطيكم ان اكزامبل. اون انتربريز اللي عندها ان ستوك دي ماتيير بروميير، داك لي ماتيير بروميير نفترض هما مطيشه لي طوماط. فاش كتشري لونتربريز داك لا ماتيير بروميير اللي هما مطيشه، كتاخذ الفاكتور كتدخل داك لو مونطون في لا كونطابيليتي، هذيك راها لا فالور كونطابل دو ستوك. يعني شرات 1000 كيلو دخلات في الكونطابيليتي ديالها 1000 كيلو. مزيان، من بعد كتستوكي داك لا ماتيير بروميير، وهنا في القضيه غتوقع. يعني من بعد ما ستوكينا داك 1000 كيلو كتقدر توقع واحد ديريغولاريزاسيون، واحد الخلل في التوازن. علاش؟ لان داك 1000 كيلو اللي دخلنا تقدر توندوماجا منها شي بارتي، يعني تضيع شي مطيشه تضيع لنا. كيخلي لونتربريز يكون عندها تخوف من اون بيرت، يعني واحد الخساره، ولكن داك الخساره فهي خساره مرتقبه. فوايي سي اون بيرت بروبابل. هذا علاش في لو 3112 ان l'entreprise doit constituer une provision pour dépréciation des stocks. كل ما l'entreprise كتاخد واحد لو ستوك دير عليه une provision على حساب لو بورسونتاج اللي هي كما دير واحد 10% ولا 5% ولا 2% على حساب لا ناتور ديال لو ستوك ديالو. العام اللي وراه لونتربريز il annule l'ancien provision، يعني البروفيزيون اللي دارت العام اللي فات كتانوليها puisqu'il comptabilise la nouvelle provision. علاش؟ لان غادي تكونطابيليزي اون نوفيل بروفيزيون على ستوك جديد. غادي نشوفوا ان اكزرسيس دابليكاسيون باش نفهموا اكثر. ان اكزامبل. Alors l'état des stocks de l'entreprise Kbour pour l'entreprise 2020 se présente ainsi. عندنا les éléments stock اللي هما عندنا stock de marchandises و stock de produits finis. غادي ناخذوا دو دات، le 31/12/2019 l'année اللي فاتت و le 31/12/2020 l'année اللي حنا فيها. بالنسبه للاني اللي فاتت le stock de marchandises كان عندنا فيه البروت، يعني لو مونطون ديال ستوك اللي هو 60000 درهم، ودرنا عليه اون بروفيزيون ديال 6000 درهم. غير كتقدير راه 10% خساره، تقدير بروفيزيون. البرودوي فيني في 2019 كانت عندنا 120000 درهم، ودرنا عليه حتى هو واحد لا بروفيزيون ديال 20000 درهم. في 2022 لا ميم شوز، دخلنا مارشانديز ديال 80000 درهم ودرنا عليها بروفيزيون ديال 8000 درهم. وبالنسبه لي برودوي فيني كانت عندنا 145000 درهم ودرنا عليها اون بروفيزيون ديال 21000 درهم. دابا شنو مطلوب منا نديرو؟ اول حاجه سي باسي ليكريتور نيسيسير او 1 2020. دوزيام écriture c'est passer les écritures nécessaires au 31/12/2020. l'écriture comptable في le 1/1/2020 غير باش نذكركم شويه بشنو بلو بروسيسوس كيفاش كيتم. هذا علاش alors في le 1/1/2020 l'entreprise خصها دير l'annulation de stock initial اللي هو ستوك ديال 2019. يعني ما بقاش عندنا، مشى هذاك استعملناه. الا كانت في لي مارشانديز بعناهم ولا لي برودوي فيني حتى هما بعناهم، خرجوا من لونتربريز. غنديبيتيو لو كونت فارياسيون دو مارشانديز بلو مونطون ديال 60000 درهم، ونديبيتيو لو كونت ديال فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني اللي هو 113/21 بلو مونطون ديال 120000 درهم. وفي الكريديت في كونتر بارتي اون فا كريديتي لو كونت مارشانديز 31/11 ب 60000 درهم. اون فا كريديتي اوسي لو كونت برودوي فيني ب 31/51 120000 درهم. وهكا غادي نكونوا درنا اون انولاسيون دو ستوك انيسيال، يعني داك لو مونطون بروت مشى مزيان. دابا غادي ندوزو لي زيكريتور كونطابل اللي غيكونوا في لو 31/12/2020. الوغ او 31/12/2020 اول حاجه غنديرو بعد ما انولينا لو ستوك انيسيال غنديرو اون كونستاتاسيون دو ستوك فينال، واللي كتم بالعكس ديال ليكريتور الاولى. يعني اون ديبيت لو كونت مارشانديز و لو كونت برودوي فيني. مارشانديز كانت فيها 80000 درهم، برودوي فيني 145000 درهم. اي اون كريديت لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز ب 80000 درهم اي فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني ب 145000 درهم. وهكا كنكونوا درنا لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. دابا كيبقاو لنا غير لي بروفيزيون ديال 2019 والبروفيزيون ديال 2020. بروفيزيون ديال 2019 كيف ما سبق وقلنا ولات في خبر كان. هذا علاش خصنا نديرو انولاسيون دو لا بروفيزيون سور لو ستوك انيسيال. إذا 31/12/2020 l'écriture تم
كما يلي. غناخدو ان كونت دو بروفيزيون اللي هو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز، ولو كونت كناخدو غير لو كونت مارشانديز وما بين 3 و 1 كنديرو 9 كيولي عندنا 3 9 1 1 le montant de provision اللي كان عليه اللي هو 6000 درهم. دو ميم بالنسبه لي برودوي فيني عندها سيت فوا 39 51 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي برودوي فيني بلو مونطون دي بروفيزيون اللي كان عليه اللي هو 20000 درهم. وفي الكونتر بارتي في الكريدي غادي نديرو 7196 اللي هي reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant اللي غادي يجمع لنا لي دو ستوك بان مونطون توتال ديال 26000 درهم، ديال 6000 درهم زائد 20000 درهم. وهكا اللي في الليبل ديالنا غيكون عندنا annulation de la provision sur le stock initial. l'écriture اللي غتبعو هي ان خص يكون عندنا la constitution de la provision sur le stock final هي اللي بقات. cette fois نختارو un compte de dotation اللي غيكون 619 61 اللي هو دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. لو مونطون ديالو 29000 درهم كيف ما عندنا طابلو. وفي لا كونتر بارتي غادي نديبيتيو لو كونت 39 11 اللي هي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي مارشانديز 8000 درهم، ولو كونت 39 51 اللي هو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي برودوي فيني ب 21000 درهم. وبيان سور 8000 ل 21000 درهم هي 29000 درهم اللي درنا في الديبي. هكا حصلنا البرانسيپ دو لا بارتي دوبل ودرنا la constitution de provision sur le stock final تمام، وسالينا لي écritures comptables ديالنا. دابا غادي نذكركم بواحد لا رومارك اللي كتقول les provisions pour dépréciation des stocks ne sont jamais réajustées. شنو بغينا نعني؟ يعني لي ستوك ما كتكونش عليهم ان رياجستمون بروفيزيون تكونستيتويا ومن بعد نشوفوا واش طلعت ولا نزلت. نو à la fin ainsi à la fin de chaque exercice on doit كان كونستاتيو le stock final c'est bon وكان انوليو la provision à le stock initial stock قديم وكان constater la provision à la stock final. هادو هما المراحل: annulation stock initial, annulation de la provision sur stock initial, constatation de stock final et constatation de la provision sur stock final. نتمنى ان الاكسبليكاسيون تكون كانت سلسه خفيفه وظريفه ووصلت لكم وفهمتوني مزيان. نتمنى لكم التوفيق والنجاح، وملقانا في فيديو ماجي ان شاء الله اللي نكملوا فيه الاكسبليكاسيون على لي بروفيزيون. مع السلامه، ا بيانتو.